ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوتي خواتاتي، نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذه الحصة جبت لكم واحد الأسئلة باش نثبتوا بهم المفاهيم ديالنا. دونك أول سؤال: quelle est la différence entre lire et l'affectation؟ هذه سهلة. دونك لا ديفيرونس اونتر لير انني كنمشي نجيب واحد القيمة من عند لوتيليزاتور، يعني بواسطة الكلافيي، كنهزها وكنحطها في واحد الفاريابل. بينما لافيكتاسيون كناخد واحد القيمة كنكتبها في الكود ديالي، يعني القيمة كنكون ديجا كاتبها في الكود ديالي كتحط ليها في واحد الفاريابل. دونك فوالا. دونك غادي ندوزو للسؤال الثاني: plusieurs valeurs en même temps dans une valeur. دونك واش نقدر نحط بزاف يعني ديال لي فالور en même temps، يعني في نفس الوقت في فاريابل وحده؟ لا، ما يمكنش. واشنو كيوقع الا حطيت يعني واحد القيمه جديده، يعني افيكتي اون فالور ا اون فالور ا اون فاريابل ديجا رومبلي، يعني الا مشيت لواحد واحد الفاريابل فيها ديجا اون فالور وبغيت نحط فيها واحد الفالور، اشنو كيوقع مني قلتي لنا ما يمكنش نستوكي واحد لي فالور بزاف في فاريابل وحده؟ اشنو غادي يوقع الا مشيت لواحد الفاريابل فيها ديجا اون فالور وبغيت نافيكتي لها واحد الفالور؟ شنو غادي يوقع؟ تو سامبلومون قلناها بان هذيك لا فالور القديمه اللي كانت في ديك الفاريابل غادي تسوبريما وغادي تحط ديك الفالور الجديده اللي بغينا نحطوها فيها. دونك فوالا، déclarer une variable avec le même nom d'une variable déjà déclarée. شنو هذا السؤال؟ نشرحو نبسطو شويه. دونك déclarer une variable avec le même nom، يعني غاديكلاري واحد الفاريابل عاوتاني غدير اونتي مثلا عنده واحد السميه ديال واحد الفاريابل كان فوق منه مديكلاري ديجا ديكلاري. واش هاد القضيه بعدا نقدروا نديروها؟ دونك غنمشي ندير واحد المثال ديال واحد الالغوريثم باش نفهموا هذا السؤال. دونك كان السؤال هو انني نديكلاري اون فاريابل دونك اونتي مثلا اج ياك، وغادي نهبط لتحت وغادي نديكلاري اون فاريابل اخرى اونتي اج، ومن بعد غادي نقدر مثلا ندير اكريغ اج اكريغ مثلا نو مثلا غندير اكريغ اكريغ دوني عفوا دوني فوتر اج ياك، ومن بعد شي درت ليا اج. دونك شنو غادي يوقع هنايا؟ غندير بعد ما ندير فا. دونك هنا في الالغوريثم ديالي اكزيكوتيتو ودرت فيه واحد لونتي، يعني درت واحد لانستركسيون اللي غتكري واحد فاريابل دو تيب اونتي وسميتها اج. من بعد هبطت لتحت عاوتاني درت اونتي وصوبت واحد فاريابل اخرى عطيتها اج. دونك هاد لانستركسيون واش غدير لي شي مشكل الا كريت جوج لي فاريابل؟ وي. دونك هنا غيعطيني واحد ليغور. دونك ما يمكنش نصاوب واحد الفاريابل ديجا مسميها انا اج ونعاود ثاني نعاود نصاوبها ديجا، يعني بحال غادي نصاوب دو فاريابل عندهم نفس السميه. دونك هذا غيعطيني ان بوغ، يعني الالغوريثم ديالي غادي تبلوكا هنا. دونك هنا غيعطيني واحد البروبليم. دونك اون فوا غادي تما غادي مهود اونتي اج ما عندوش مشكل، ولكن ملي تعاود تبغي تصاوب لي فاريابل اخر غادي تبلوكا لك الكود ديالك. دونك الالغوريثم ديالك غادي يخسر. دونك السؤال ديال الجواب باين. غادي نمشيو نشوفو السؤال الثاني، عفوا السؤال الاخير: lire dans une variable avant de la déclarer. دونك غادي نمشيو نشوفو هذا السؤال. دونك قال لك الا مشيتي بغيتي تحط شي فالور يعني بغيتي تحط فيها واحد في الفاريابل قبل ما تديكلاريه. دونك انا غادي نقول لكم علاش كيفاش السؤال. دونك هنا مثلا غادي نمشي ندير اونتي اج، لتحت غادي ندير اكريغ دوني فوتر اج. فوالا غادي ندير فين غيمي. فوالا انا هبط لتحت وغادي ندير ليا اج. واش هنا عندي شي مشكل؟ هنا خويا ما عندي حتى شي مشكل. عندي واحد لونتي اج، يعني واحد الفاريابل اج، وطلبت من اليوتيليزاتور واحد كتبت له واحد الميساج باش يعطيني لاج ديالو. من بعد قريت هذيك القيمه اللي عطاني ونحطها في الفاريابل اج. دونك المشكل اللي غادي يوقع ليا مثلا هنا قلت له غادي نزيد واحد السطير قبل ما نقول ليه عطيني لاج ديالك، غنقول ليه اكريغ مثلا دوني فوتر نو ياك، وانا هبط لتحت ونقول ليه نو. هنا واش عندي واحد الفاريابل اللي سميتها نو؟ ما عنديش فاريابل ديجا انا ما مديكلاريش. دونك شنو خصني ندير كاركتير، يعني دو تيب كاركتير نو. فوالا تو سامبلومون. دونك خصني نديكلاريها قبل من هذيك لا فونكسيون ليغ، وغالبا حنا كنديكلاريو لي فاريابل ديما الفوق. دونك الفوق حدا الديبي كنديكلاريو مع عاد كنبدا خدام في الالغوريثم ديالي. دونك هنا غادي نديكلاري الفاريابل، من بعد نقدر نخدم بها ونقدر نعمرها نعيط ليها ندير لها اكريغ ندير لها ليغ. اما الا ما كانتش غدير ليا بوك. دونك الالغوريثم ديالي فين كان غادي يحبس؟ دونك غادي نحيد هذه
تما الالغوريثم خدام من الفوق ديبي غيهبط للتسطير غيلقى اونتي اج غيصاوب واحد لونتي اج écrire donnez votre nom غيافيشي هاد لو ميساج ابخي ملي غيوصل الفونكسيون لي الانستركسيون لي غادي تبلوكا ليا علاش حيت قلت ليه قرا لي هذيك لا فالور اللي عطا لك لوتيليزاتور وحطها ليا في اج اون فوا غيبغي يمشي يحطها في اج ما غاديش يلقى اج وغادي تبلوكا ليا الكود ديالي دونك الجواب ديال السؤال جاوبنا عليه lire dans une variable avant de la déclarer. Donc حتى لهنا كينتهي الفيديو ديالنا وكنشكركم على حسن الاستماع ديالكم وشكرا.